خوتنا دائما تحت الشعار الله يعطيك جمعة في سعيدة. جمعة في سعيدة تاع هاد الخطرة رانا في واحد المنطقة اللي يقولوا لها ترناتين، اللي يعرفوها يقولوا لنا. بسم الله ما شاء الله، بلاصة شابة بزاف. أنا ربي بلاي، صانع محتوى جزائري، نشارك معكم رحلات، مغامرات وتجارب تخييم، نشارك معكم خرجاتي ودخلاتي. هيا دير abonner باش يوصلك جديدي. L'essentiel خوتي، غادي نخليكم مع ال POV. روحوا معايا نصيدوا ثلاث عصافير بحجر واحد، منها نتمشوا شوية، منها نستكشفوا هذه المنطقة الخلابة، منها نحوسوا على الحطب. الله أكبر، ما كانش، معليش نزيدو نحوسوا غير بشوية. يا ربي غادي نلقى وقيله غير هذا الصغير. معليش، راهم يلغوا باسمي. لا، شكون راه يعيط لي؟ ايه، هذا خالد. خالد ها صاي. وبعد ما لميت شوية نتاع الحطب ما عرفتش وين نديرهم، وقعت لي هاد المشكله. بعدها شفت واحد ال sachet، سبحان الله جات في وقتها، وبديت نعمر في الحطب اللي جمعته. هذا باست، عرفتوه؟ oui باست. لا علينا، على كل حال هذا خالد، الله يحفظك خالد، صحيت البطل. وفي اخر محاولة ليا في البحث لقيت هاد الحطبه كبيرة، قلت نديها. ومع رجوع لل camp سبحان الله، شوفوا هاد المنظر شباب بزاف. ومع وصولي لل camp لقيتهم déjà شعلوا الحطب، يعطيكم الصحة الشبيبة. على بها حطيت الحطب اللي جمعته، لقيتهم جامعين بزاف par rapport اللي كنت جامعه، alors que صحيت الشبيبة عاونتهم في مرحلة اشعال النيران. وهاد المرحلة خوتي تعجبني بالبزاف، parce que رحله التخييم بلا نار الحلاوة تاعها تنقص وما تكونش مكتملة. donc انا كي نشوف النار نبدا نتحمس وندير واحد الاصوات مزعجة، donc تحملوني. خلونا منها، روحوا نشوفوا الشبيبة شراهم دايرين فيه. هنا محمد حكمه باص ياكل في الكوكب، وردة الفعل تاعه كانت مريح وتاكل في الكوكب. عندها الحق، déjà هاد شوف ما تاكلش. الناس تاكل ولا دروك تخدم ولا تريح. الحاج منا قال لك انا ثاني عطيني. خالد يحوز في sachet ملهي. هشام دار presque كلش في هاد الرحلة، الله يحفظه. L'essentiel setup راه شباب بزاف، الشكر الباسط راه يوجدنا تاني في السلاطه، الله يحفظ. هنايا وين شكلها باسط؟ شاوله هذا، شاوله هذا، كوكا كوكا مقاطعه، ها مالك اش هي هادي. L'essentiel الله يحفظك البدو بالميز. هشام يكون قاعد حتى الضربة تجيه. المهم كل شيء راه شباب، même الحال راه شباب بالبزاف ما شاء الله. اروح نزيدو شوية حطب parce que النار طاحت بالبزاف، نروحو لديك المنطقة نجيبو شوية حطب نردوه، وفي الرجوع تاعنا نستمتعوا بالمناظر الخلابه اللي طاح النار بها هذه، بسم الله ما شاء الله. في هذه النقطة الحطب راه موجود وبوفره، النار راه شاعله كما يلزم. نروح نضربو طلع على اللحم est-ce que وجد ولا لا. Mais vraiment باص يعطيك الصحة على ال marinade. انا هشام وجد لاتاي وكاع، انا ديته للنار لعبت هاك شغل انا اللي راني نطبخ فيه يا درا. ودرك المرحلة الحاسمة كما قال لك محمد. اي شيبس كارو صبرنا كثيرا فلنصبر قليلا. يعطيك الصحة محمد، هاد الهضرة اللي قلها تريحها بالكرسي en face للنار. Mais دركا لازم نوضو نصلوا العصر. إذا جت الصلاة خلاص. تقول عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثنا ونحدثه، فإذا سمع حي على الصلاة قام كأن لا يعرف منا أحد. خلاص إذا سمعت نداء ربك لا عاد تشتغل بشيء من الدنيا. كي توديت بريت شوية، donc قلت نحمي روحي شوية في النار. وكي صليت حسيت بالهدوء والراحة والسكينة، قلت نريح شوية. Mais قلت الله ينعلك الشيطان يضيق لي نوض نعاونهم شوية. اي عاونت غير بالحاجة اللي نجم عليها. شو رانا موكت باص رانا باص قاعد يشكي من نقص الامكانيات، وانا مريح مقابله هنايا في هذا المنظر شباب بزاف. الشبيبة راها توجد في اللحم تما، الله يحفظك باسط. نروح نضرب طلاشاهم يديروا تما. هنا هشام كان متحمس باش ياكل، donc سمعوا باص شقال. قال لك شو سكولا محمود. كي تقلق هشام قال له هات شو اللحم انا ندبر راسي وروحوا نتوما ريحوا دوك انا نجيب لكم. خالد ما صبرش دخلها على الفلفله. モカちゃんが教えてくれた حتى محمد وما صبرش. والله هذا الحاسم اخوتي، بسم الله. قال له دير الاتاي، قال له ما عرفتش بقى خونا. عطونا الخبز شاشره ولا الخبز ولا جيب لنا الخبز ناكلوا مع بعضنا. انا vraiment بحرت لي واش من طبسي ندي، donc à la fin خير الطبسي الاخضر بعد تفكير عميق. La sauce الشاشره تاع السلطة ما كانش. باص الحياة راها مع سكاروب مشوي، انت جبت لي على la sauce تاع السلطة. مازال عاد باقي هشام، الله يبارك. باقي مازال باقي. كان ربي ما شاء الله. التاي راه طايب على حقه وطريقه. الله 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 الشعبي. اي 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 تاي الاخضر. خذ طبسي. اخواتي الكرام، على هذا المنظر الجميل جدا، غروب الشمس، وصلنا الى نهاية الفيديو. نتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، خفيفة ظريفة، حصة جمعه في سعيدة. نلتقي في ملتقى اخر، مغامرة جديدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.